ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا بيكم في مطبخي مطبخ ياسمين. النهارده هنعمل مع بعض فيديو تخزين البامية. ازاي ان احنا نخزن البامية ونخلي تبقى باللون الاخضر الجميل اللي احنا شفناه ده. اول حاجة ان انا هغسل البامية كذا غسلة لحد ما الاقي المية بتاعتي مش صفرة، يعني بيضة تماما. هغسلها مرة واتنين وتلاتة في مية، لحد ما الاقي المية بتاعتي نظيفة. هحطها كده على فوطة زي ما احنا شايفين تنشف تماما. البامية ما بتتقمعش غير لما بتتغسل، ما بتتغسلش قبل ما تتقمع. هبدأ كده ان انا اقمع البامية بتاعتي كده زي القلم الرصاص كده. هنعمل مع بعض واحدة كمان. هقمعها كده زي كأني ببري قلم رصاص كده بالشكل ده. ما بشيلش الحتة اللي ورا دي ولا حاجة خالص. اول خطوة هعملها ان انا هغسل البامية واسيبها تنشف تماما، وبعد كده اقمعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كده احنا قمعنا البامية بتاعتنا وخلصنا. لايك بقى للفيديو بتاعنا النهاردة، وشير وسبسكرايب للي اول مرة بيشوف القناة. اول خطوة هنعملها هنا معايا حلة فيها مية بتغلي، هنحط فيها معلقة سكر واحط فيها البامية بتاعتي. طب احط قد ايه البامية؟ طبيعي ان البامية اول ما هتنزل في المية درجة حرارة المية هتقل، فانا هستنى لحد ما تغلي المية معايا كمان مرة. يعني المية هتغلي معايا كمان مرة كده، تمام كده، لا اكتر ولا اقل من كده. شايفين اللون بدأ يفتح معايا شوية. بمعلقة سكر، مية بتغلي، هنحط معلقة سكر، هحط فيها البامية. هكون محضرة بولة او طبق فيه مية تلج، مية بتلج مش من الحنفية. ليه؟ علشان توقف لي عملية تسوية البامية بتاعتي. المية من السخنة للتلج عشان توقف عملية تسوية البامية. هنطلع كده البامية نحطها في المية. حسست عليها كده، حسيت ان المية دافية شوية، يعني هزودها كمان مية ساقعة، ساقعة تلج. اهو زودتها مية تلج. ما شاء الله، شايفين لونها بقى عامل ازاي؟ غير الاول تماما. بمعلقة السكر اللي احنا حطيناها في المية اللي كانت بتغلي معانا. واحنا كده بعد كده احنا صفينا كده البامية بتاعتنا من المية اللي هي بتلج، بقت باللون اللي حضراتكم شايفينه ده. بعد كده بقى هجيب طبقين او بلاستيكتين. في المرحلة دي بقى اللي هي كبيرة شوية، كبيرة زيادة عن اللزوم، ممكن تقسمها نصين. طيب اللي هي متوسطة كده، يعني هقسمها كده من الجنب، مش يعني مش زي دي كانت كبيرة قسمتها نصين. لو هي متوسطة هديها كده بالسكينة سنة كده، ايوه زي دي سن. قبل كده ما كنتش اعرف اعمل الخطوة دي. ليه؟ لان انا لو عملت الخطوة دي وغليتها في المية، اللزوجة اللي هي في البامية هتنزل مع المية كده، انا ما استفدتش حاجة من البامية. وحضراتكم عارفين ان البامية لها فوائد كتيرة اوي اوي، ومنها ان هي غنية بالحديد. فانا ب... اول حاجة ان انا بغسل البامية الاول، ما بقمعهاش، وبعد كده اسيبها تنشف، وبعد كده اقمعها، وبعد كده اغليها. لو عايزه افتحها او اقسمها يبقى بعد الغليان، عشان الماده اللزجه اللي فيها ما تنزلش في الميه، وكده يبقى انا ما استفدتش حاجه من الباميه بتاعتي. هنا بقى هنجيب معانا اكياس اللي هي سندوتشات دي، أو اكياس من دي يعني اللي هي الطويله. واحاول اهم حاجه ان انا اطلع وافرغ من الكيس الهواء، لازم افرغ الهواء من الكيس بتاعي.
طبعا على قد الكمية، طبختك على قد كده يعني، حتى هتخزني على قد ما انتي عارفة عدد افراد اسرتك. طبعا هما تقريبا كانوا معايا 2 كيلو بامية، تقريبا هيعملوا معايا 4 طبخات او 4 اكياس بس. بس كده، مفيش اي حاجة صعبة، وكل حاجة بسيطة، وكل حاجة ما احنا ما حطيناش حاجة اصلا، هي معلقة سكر على المية اللي بتغلي، وبقت معايا البامية بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بقت سبحان الله لونها اخضر تماما كده. لازم بقى افرغ الهواء من الكيس قبل ما احطها في الفريزر، عشان التلج طبعا ما يتكونش كده ويعمل عندي حاجات مش حلوه بس. وبقت معايا البامية بالشكل الاخضر الجميل ده، بعد ما حطيناها في المية اللي بتغلي، ومعاها معلقة سكر، لا اكتر ولا اقل.